معانا النهارده شخصيه اجمل حد غنى اغنيه نقابل ناس، اغنيه كسرت الدنيا وشخصيه مبهجه جدا. معايا ياسمين علي. انا هقولها من الطبقه اللي انت قلتها منها بس مش عارفه اقولها ازاي. نقابل ناس نقابل ناس وماشيه الحياه عادي حال الدنيا، انت قولها من فوق. بيتغير ما بين الثانيه والتانيه، هنعمل ايه؟ وده جارح وده مجروح وده عايش على الماضي، واحوالنا دي بتحير ولو نرضى تحللنا بنزعل ليه؟ ومين الدنيا داي ماله محدش ضامن الايام، يا بخت اللي رضي في حاله فرق بين حلال وحرام. سؤال واجابته عارفينها، في يوم ما نسيبها واخدين ايه؟ في يوم مادام سايبينها هنتضايق ونزعل ليه؟ نصيحة عيش وما تخليش في حاجة شغلة تفكيرك غير الفرحة وغير ضحكة ما بتفارقش ملامحك ومش بتروح. ترتب ايه وتحسب ايه؟ نصيبك كله هيسيبك، لكن عافر مع الفرصة وما تسيبهاش في يوم ابدا تضيع وتروح. ومين الدنيا داي ماله محدش ضامن الايام، يا بخت اللي رضي بحاله وفرق بين حلال وحرام. سؤال واجابته عارفينها، في يوم ما نسيبها واخدين ايه؟ مادام سايبينها هنتضايق ونزعل ليه؟ شكرا.